السلام إخوان، نتمنىكم تكونوا بخير. مرحبا بكم في الجزء الرابع من لا ديداكتيك اللي غندوي فيه على الجزء الأخير اللي هو لي زوتي ديداكتيك. المهم كما شفنا في بارتي 1 بارتي 2 بارتي 3 دوينا على لي ديفيرونت axes. Définition de la didactique, but de la didactique, organisation didactique, situation didactique, soit choix didactique, transposition didactique, variable didactique, gestion didactique, la conversion didactique, la contra-didactique, différence entre la pédagogie didactique وبقى لينا les outils didactiques قلت لكم غندوي فيهم في بارتي بوحدهم. المهم إلا كنتي أول مرة كتفرج متنساش دير أبوني تفعل الجرس باش يوصلك كل جديد، دير جيم وشي كومونطير باش تساعد معنا بمباراة التعليم. إلا كنتي مهتم بمباراة التعليم تقدر تزور صفحتنا على يوتيوب مصطفى OBS. المهم نبداو على بركة الله. أولا الإخوان كما تنعرفو لي زوتي ديداكتيك. شنو هما لي زوتي ديداكتيك؟ هما أشياء اللي يقدر يستعمل الأستاذ باش يوصل المعلومة للتلميذ. تنسميوها علاش تنقولها اوتي ديداكتيك يعني تستعمل باش توصل المعلومة للتلميذ بشكل أسرع. بحال كونطخا ديداكتيك مثلا، علاش تنديروها؟ قلنا تنديرو كونطخا ديداكتيك باش يكون واحد الكلمة باش توصل المعلومة أسرع شكل ممكن للتلميذ. علاش تنديرو جيستيون ديداكتيك؟ باش تكون واحد الكليمة واحد الكونديسيون باش توصل حتى عليه يستافد أكبر ممكن التلميذ من هاديك لا سيتوياسيون. ترانسبوزيسيون ديداكتيك باش عاوتاني باش توصل المعلومة. إذا أي حاجة فيها ديداكتيك هي تتساعد باش توصل التلميذ واحد البينيفيس من المعلومة بشكل سريع. المهم يا خوان دابا بغي فهمنا اش تعني لي زوتي ديداكتيك، دابا غندوزو تعرفو نعطيو واحد ديفينيسيون بعدا في فرونسي حتى إلا بغينا نقدرو نستعملوها في الموضوع اللي تيعطيو يحطوه لينا ولا شي حاجة نكونو عارفين واحد ديفينيسيون أكاديميك. المهم شناهو؟ نبداو بالهدف ديال لي زوتي ديداكتيك. لو but des outils didactiques et pédagogiques est concrétiser le désir et l'intérêt de l'enfant. دير واحد désir ou l'intérêt ديال l'enfant dans le savoir. تيولي عنده واحد désir في le savoir. Il permettre à l'enseignant de construire les apprentissages, la progression des élèves. Les outils didactiques تعاون الأستاذ باش يكريي في création de l'apprentissage وباش التلميذ يبروغريسي. Les outils ou les moyens didactiques. Les plus fréquents utilisés. شنو هما les outils les moyens didactiques les plus fréquents utilisés؟ هما كاينين بزاف ولكن كاينين واحد الوحدين تتعاودوا بشكل كبير تقريبا 90%. Le plus fréquent utilisé lors du guidage des enseignements précédant la mise en action des élèves. Les outils didactiques utilisés فاش يكون الأستاذ تيدوي. هاديك الساعة الأستاذ اللي تيستعمل لي زوتي ديداكتيك. إذا يمشي تستعملو فاش يكون الأستاذ تيدوي في الحصة. ديك الساعة تيستعمل سواء فاش يكون تيشرح سيتوياسيون، سوا فاش يكون باغي يشرح ليهم واحد الحركة ولا شي حاجة، سواء باش يعطيهم لي كونسين. نبداو بالأول. هادو كاينين جوج فاسيل efficace à mise en place. علاش؟ حيت متحتاجوش ماتيريال. كاين الأول la démonstration de l'enseignant accompagnée des informations verbales. شناهي الأولى؟ هي ديمونستراسيون تدير لهم حركة، أستاذ تيديمونطخي لهم الحركة ولا اش مطلوب منهم، وفي نفس الوقت تعطي واحد الكونسين واحد التوجيهات بشكل شفوي.
هادي علاش فاسيل؟ حيت متتحتاجش ماتيريال وأي أستاذ يقدر يديرها. تاني حاجة لافيش ديداكتيك إليستري. شناهي لافيش ديداكتيك إليستري؟ هي واحد الفيش تمكن باش التلميذ يفهم شي حركة ولا سيتوياسيون انت لي طالبها منو. غنعطيكم مثال. مثلا بالنسبة للناس ديال رياضات كمال الأجسام، هاد المرات تتلقى في لاصال ولا شي حاجة تتلقى واحد لافيش لاصقة تبين لك كيفاش دير الحركة، هاديك تتسمى في الرياضة فيش ديداكتيك. علاش؟ لأنها تتمكن باش نوصلو هادوك الأهداف، تمكن باش التلميذ يفهم بشكل جيد ويقدر يتخيل اش مطلوب منه الحركة. عاوتاني مثال آخر، مثلا في الجيمناستيك، تتكون واحد لافيش تتعطيك مثلا شناهما في أكروجيم، مثلا دوك مثلا واحد تيوقف فوق واحد تيشد هدا واحد تيشدو واحد من الجنب، داك أكروجيم تيديرو واحد الشكل، مجموعة ديال الناس تيديرو واحد الشكل، تكون فاش تتبغي دير ليهم السيكل دير ليهم واحد لافيش في الحيط اللي تتشرح ليهم شناهما الاشكال اللي يقدروا يديروا ولا بعض الامثله ديال الاشكال، سواء في جيم دو سول اللي تدير بهم مثلا، عاوتاني الحركات حيت التلاميذ ما عارفينهم ديرهم لهم في واحد لافيش. هذه هي لافيش ديداكتيك إليستري، تتكون فيها واحد ليستراسيون ديال داكشي اللي طالب من التلميذ او مشروح، تقدر التلميذ يتخيلها ويفهمها كيفاش غدير. دابا غندوزو الثالث والرابع اللي هما هادو شويه تبغيو ماتيريال، تقدروا ما تبغيوش ماتيريال ولكن ماشي بحال الاولين. هي لا سيتوياسيون بروبليم اي لاميناجمون دو ميليو. سيتوياسيون بروبليم تي من لي زيتود ديداكتيك اللي تيقدر الاستاذ يستعملها. كاين اللي يبدا يقول لي كيفاش التلميذ غيفهم. باش تحط التلميذ في واحد لا سيتوياسيون ديداكتيك، هذيك لا سيتوياسيون غتجعلو هو يخمم كيفاش يمكن ليه باش يحقق هذيك لا سيتوياسيون كما قال لي الأستاذ ويوصل لو بوت ماشي ماركي زعما ولكن الهدف. إذا مثلا درتي ليه مثلا في الباسكيت ودرتي ليه واحد لي بلون قلتي ليه سير زيكزاك، إذا ما يقدرش يلعب فاش غيتم غادي زيكزاك ما يقدرش يلعب بيد واحدة، إذا غيولي يلعب بيديه بجوج. داك هو الهدف، مثلا انت بغيتي يولي يلعب بيديه بجوج ما يبقاش مثلا يلعب بيد واحدة. هنا هي سيتوياسيون بروبليم عاونات التلميذ باش يوصل واحد الهدف اللي كان الأستاذ باغي يوصل ليه. كذلك سيتوياسيون أخرين. شناهي سيتوياسيون بروبليم؟ كاين اللي ما يفهمهاش. سيتوياسيون بروبليم هي تحط التلميذ فواحد بروبليم وتخليه هو يلقى الحل، ماشي انت تقول له اش مطلوب، تخليه هو تيغلط وتيتعلم، تيغلط حتى تيلقى الحل بوحدو. كاين اوتي الاخر اللي هو داتا شو ولا لوتي فيديو. لوتي فيديو هو مثلا تدير واحد الانيماسيون ولا فيديو ولا شي فيلم ولا شي حاجه، وعن طريقه تشرح للتلاميذ واحد السيتوياسيون ولا تتوصل لهم واحد الهدف اللي انت بغيت توصل ليه. هذه لا تحتاج للشرح. علاش هذه صعيبه؟ حيت بعض المرات الاستاذ ما تيقدرش يبوسيدا ماتيريال. ثاني حاجه لان الرياضات تدار في الهواء الطلق تتكون صعيب باش تستعمل هاد لوتي دو فيديو، مرات ما تكونش على الدقة. المهم هادو هما لي زوتي ديداكتيك، يقدروا يكونوا دي زوتي ديداكتيك اخرين ولكن هادو هما الاكثر استعمال. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وهذا ما كان. الحلقة القادمة ان شاء الله بل غندوي لكم على على لي مويان، على واحد لي مويان اخرين اللي يقدر يلعب عليهم استاذ، ولا لي مويان ديداكتيك بيداغوجيك اللي يقدر يلعب لهم استاذ. وندويو على الدور ديال الاستاذ، شنو هو الدور المطلوب من الاستاذ
أستاذ ديال لو بي إس ديال ليدوكاسيون فيزيك سبورتيف. شنو هما الأدوار المهمة اللي مطلوبة منا؟ إلا كنتي أول مرة كتفرج فيا خصك دير أبوني وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد، دير جيم وشي كومونتير زوين. إلا كان عندك شي سؤال تا هو خليه في كومونتير لتحت. تسناوني في الجزء الخامس إن شاء الله، وغنساليو، وإن شاء الله في الجزء السادس غنخدمو مجموعة من المواضيع اللي تقدر تحط في بالنسبة للموضوع اللي تحطو في امتحان التربية البدنية. كان معكم أستاذ مصطفى فارومي، أستاذ التربية البدنية من قناتكم مصطفى أبيس. إلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله. تشاو.